بوكس بني بكسوسه. اخ اه. انا بقى بحب البامية. لحظة، هالاستراتيجية خرجك تعملها بالقتال، يعني راح تساويه بين اجريك. تعال عندي ولك جردون. حط البوز عشان افرجيه منو انا، يلا. والله لازم لك بنغالي عندي. عيدة. انت بقى. كمان مرة. وي وي منغولي، وي وي منغولي، وي وي اسعاف المناجيل. راح تلعب بدالي غصب عنك. خليني اسمع له كلمة مثل الجردون يلعن. اخيرا راح البس قوقعة سلحفة. بين ملك المنجل الأعظم وبالأحرى البطل الأسطوري الما منه اثنين، وبين السلحفة المنغولية الحقة نفخة. يلا بدكم شي شباب؟ السلام عليكم. تعال هون لك منغولي.